مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا مناح وانتم عم تتابعوا هذا الفيديو. انا اياد ورجعت لكم فيديو جديد على قناة كوك TV. طبعا مثل ما قريتوا بالعنوان، اليوم حيكون الفيديو عبارة عن reaction على اغنية نارين، سيدرا وشيرين. فاول شي حاب اتشكر نارين على كل الدعم، على كل التشجيع. شكرا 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 من القلب على كل شيء، وشكرا كمان لأم نارين، شكرا لكل حدا دعمني، شكرا لكل شخص عمل subscribe، عمل like، كتب كلام حلو بالتعليقات، شكرا لكل شخص دعمني. اليوم حينزل، او اليوم 18 بالشهر حينزل فيديو كليب نارين وسيدرا وشيرين. okay، لحد هلا ما بعرف شو اسم الاغنية تحديدا، لانه نارين ما صرحت عن هذا الشيء، فاكيد خلتها مفاجأة. فخلونا نشوف شو اسم الاغنية. okay okay okay، هذا هو، او هذه هي صورة الفيديو كليب، والفيديو كليب اسم الاغنية هي علي المزيكا. okay، اسم كتير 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 حلو، ومبين من الصورة المصغرة للفيديو، الفيديو كليب حيكون كتير كتير رهيب. فخلونا نروح ونشوف. okay okay، خلونا نفتح الفيديو كليب، خلونا نعلي كمان دقة تبع الفيديو كليب. okay، هيك مشان نشوف كل شيء واضح، كل شيء تمام. okay، هاللقطة كنا شايفينها من قبل على انستغرام. wow، okay، الكلمات كتير كتير حلوة، يعني انه شو بدنا بالاشخاص اللي السيئين، اللي بينشروا اشياء سلبية. okay، حلو. الله، شو حلو هالمقطع، كتير كتير حلو. wow، okay، معروف عن شيرين انه بترقص منيح، فهيك عم ترقص بالفيديو كليب. حلو. wow، oh my God، حلو كتير كتير حلو. شايفين انه التغيير من شايفين، ما عم بعرف انه اوصل شو شفت، بس شايفين انه التغيير من الغربي للعربي. oh my God، كتير حلو. wow، حلو. okay، هال part انجليزي. wow، كنت قايلكم من قبل انه حيكون عربي وانجليزي، فحابب اتشكر ام نارين انه اعطتني هالسر من الفيديو كليب، فشكرا شكرا من القلب. الالوان خطيرة، الالوان خطيرة خطيرة، انه صعب صعب تعمل هال mix بين الالوان، والله كتير صعب. فكل شي مدروس، مبين كل شي مدروس بالضبط. حلو. wow. Oh my God، شايفين من ال part الحماسي لل part الهادي، بعدين ال part الحماسي. Oh my God، كثير صعب والله، كثير صعب انه يكون هالشي مدروس بهالطريقة، يعني wow احترافي. Wow حلو كثير، حلو كثير، خرافي الفيديو كليب عن جد، انه كل شي كان مدروس صح كثير كثير. كان نارين كانت عم بتقول انه اشتغلت كثير على الفيديو كليب وصرفت كثير على الفيديو كليب وشي، فكل هذا الشيء اللي كانت عم تقوله عم نشوفه حاليا لما نزل الفيديو كليب. فعن جد برافو لنارين ولا شيرين ولا سيدرا، برافو برافو برافو، عمل كتير كتير خرافي. ان شاء الله نشوف اعمال كمان جاية بتكون احلى واحلى. بس هون صدمتنا نارين، والله صدمتنا، عمل كتير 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 professional ومتعوب عليه. الف مبروك لنارين وسيدرا وشيرين على الاغنية. انا هون حاختم الفيديو، شكرا من القلب على دعمكم. ف بس والله لا تنسوا تضغطوا على زر ال like، لا تنسوا كمان تشتركوا بالقناة، قناة الأخبار ال YouTubers. أنا بحبكم كتير كتير، bye bye.